الرشح قريب. نزلات البرد واردة. سعال عم بدق الباب، بس مع ناتيورا شي ما بيتصدق. ناتيورا بيقضي على كل مشاكل نزلات البرد من جذورها. آخر ما توصلت له الأبحاث بهارفارد ميديكال سنتر. ناتيورا 100% فعالية. تدهن ناتيورا على القدمين قبل النوم، وبترتدي جواربك وبتخلد إلى نوم هادئ. الأقدام محطة للدورة الدموية للتخلص من السموم. ناتيورا خاص للأقدام. استعمال خارجي فقط. ناتيورا ثورة في عالم السعال والجريب. ناتيورا وقاية حماية، وبيقضي على كل عوارض الرشح والإنفلونزا والسعال. راحة أكيدة ونوم هادئ مع ناتيورا. ناتيورا برنامج واحد لمشاكل عديدة: السعال، الرشح، الإنفلونزا، وجع الراس، نزلة صدرية، جريب، تعطيس، حرارة، تعب، إرهاق، خمول وبرد. استعمال خارجي فقط دون أي ردات فعل سلبية لجميع أفراد العائلة. تدهن ناتيورا على القدمين قبل النوم، وبترتدي جواربك وبتخلد إلى نوم هادئ. مع ناتيورا النوم رح يكون هادئ، والشتاء صار ولا أحلى. ناتيورا من سكين دور، All Natural. ناتيورا، الحل بقدميك.